الحمد لله الذي احسن خلق الانسان وعدله وفرض على قلبه خزائن العلوم فاكمله ثم مده بلسان يبرهن به عما حواه القلب وامره ويكشف عنه ستره الذي ارسله واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله الذي اقامه وحجبه ونبيه الذي ارسله بكتاب انزله صلى الله عليه وعلى اله واصحابه ما كبر الله عبده وهلله اما بعد فان الانسان ارجعه صغير وجرمه كبير فلذلك وضح الشر الصمت وحث عليه الا بالحق وقال صلى الله عليه وسلم من يرحمني ما بين لحيته وما بين رجليه يرحم له الجنه وقال عليه الصلاه والسلام سواه المسلم فسوق وقتاله كفر وقال عليه الصلاه والسلام لا يدخل الجنه بطال وقال عليه الصلاه والسلام ان الصدق بر وان الكذب يهدي الى الجنه وان الكذب فجور وان الفجور يهدي الى النار وقال عليه الصلاه والسلام اتقون موضي وتقال هو الله ورسوله اعلم قال ذكر احد بما يضرب قيل فرايت ان كان في يقين ما قال قال ان كان فيه ما تقول فقد اغتره وان لم يكن فيه ما نقول فقد وحدته وقال عليه الصلاه والسلام من صمت نجا وقال عليه الصلاه والسلام من حسن اسلام المرء تركه ما لا يعنيه وقال عليه الصلاه والسلام من كان ذا وجهين في الدنيا كان له يوم القيامه لسان من النار وقال عليه الصلاه والسلام من عيا خاويه من لم ير حتى يعره يعني من عمل قد تاب منه وقال عليه الصلاه والسلام لا تؤذي الشعب وليخيك فيرحم الله ويبتليك وقال عليه الصلاه والسلام اذا مدح الفاسق ولي الرب تعالى واهتز له العرش اعوذ بالله من الشيطان الرجيم لا ينفذ من قول الا لديه رقيب عتيد الحمد لله استعينه واستغفره واعوذ بالله من شرور انفسنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله ارسله بالحق بشيرا ونذيرا بين يدي الساعه من يطع الله ورسوله فقد رشد ومن يعصي ما بينه لا يضر الا نفسه ولا يضر الله شيئا اعوذ بالله من الشيطان الرجيم ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا اللهم
رضي الله تعالى عنه وارضاه وهذه موتة قومنا قوة باقية الله Allahu
ربنا تقبل منا انك
أنت السميع العليم واتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم ربي ارحمهما كما ربياني صغيرا ربي ارحمهما كما ربياني صغيرا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. Assalamu alaikum.